البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. البنات، اليوم ان شاء الله جينا نحضروا ان شاء الله واحد الافتتاح يا ربي، وغادي نشاركوا معكم ان شاء الله، علاش لا، واحد البلاصة زوينه. غادي ندير واحد الافتتاح اليوم وغادي نشارك معكم شنو غادي يوقع وشنو تما والتفاصيل، وكنتمنى يعجبكم الفيديو. البنات، اش غنقول لكم؟ المهم الافتتاح اللي غادي نحضروا هذا النهار ان شاء الله الريف اكاديمي، يعني مختص بالطبخ والحلويات. المهم البنات، من بعد غادي نشرح لكم ان شاء الله. انا نقلب لكم الكاميرا تشوفوا يعني فين حضرنا هذا الافتتاح هذا. المهم خليكم معكم، نتمنى يعجبكم الفيديو. صافي. بالنسبة للبنات، هذا هو الشارع المسيره. كنجيو هنا كنلقاو عمارة الساحي، كنجيو نيشان، ها هي عمارة الشفاء، هذه هي عمارة الشفاء البنات. المهم في كاينين هاد الكلوفويات هادو. ان شاء الله هنا غادي نحضروا هاد الافتتاح هذا. درت المستحيل باش نحضر حيت نتعلق فيه الحلويات، كم عارفين بلا ما نقول لكم. وهنايا غادي نطلع نشوف حيت جا في الطابق الخامس، في الطابق الخامس البنات. ايوا هانتوما البنات، المهم طلعت في العمارة، هذه هي انا. موجدين هاد اللعيبات هادو وغتسمعوا الموسيقى. هذه هي الدخلة البنات. انا كنتاسف على هاد الصداع ديال الاخر ديال الاحتفال. طالعه في الدرج، ما نقدرش نطلع في l'ascenseur لان كنتخنق البنات، والله العظيم الا كنتخنق، ما نقدرش نطلع في l'ascenseur، نطلع حتى للطابق الخامس على رجلي. المهم البنات، dommage مشيت لقيتهم بداو الاحتفال، مع هما داروا مع 5 وانا مشيت مع 4:30، واخا هكاك لقيتهم بداو، يمكن كثروا عليهم الناس وبداو هنا يشت الاحتفالات والنشاط والحيحه، يفرقوا في الحلوات وداك الشيء، زعما داك الشيء طايب، داك الشيء عندهم هنايا سخون وكيشفى. البنات داروا واحد الافتتاح مضخم الصراحة، داروا واحد الافتتاح زوين بزاف. ايوا كيف ما قلت لكم البنات، الافتتاح ديال الريف اكاديمي، الفنون ديال الحلويات والطبخ، وراكم عارفين البنات وكملوا من عندكم. وهنايا البنات شادين كيشدوا هكا الصف، تيكون الطبسيل محطوط وحنا دايزين كنهزوا الحليوات والمالح، والله يعطيهم الصحة، والله الله يعطيهم الصحة، ما خلاو حتى شي حاجة ما داروها الصراحة، والله العظيم الا ما شاء الله عليهم. والله يا البنات الا ما شاء الله عليهم، ما لقيت ما نقول لهم. داروا لنا واحد الطارطه زوينة الصراحة كتحمق، وكلشي عندهم هنا البنات زوين. غير شاركت معكم، بغيت نشارك معكم صوت وصوره، ولكن يا البنات واحد الهضرة واحد بزاف بزاف، يعني جاو الناس بزاف، داكشي علاش هما بادين من قبل. اما في الحقيقة حتى 5، انا مشيت مع 4:30 لقيتهم بادين. عاد انا كنت غادي نتسخر مع 4:30، كنت غادي نتسخر لواحد البلاصة لقيتها سادة نهار الحد، اليوم الحد البنات لقيتها ساده، وجيت انايا بكري قلت غادي نضرب واحد الدورة على الله، منين جيت لقيتهم بادين. ما علينا. ماشي مشكلة البنات. هنا كيف ما كتشوفوا كنهزو يعني داكشي نشربوه مع اتاي، هكا حبه حبه من الحاجة، هادشي ديال المالح ود الحلو، وما شاء الله عليهم موجودين كل شيء. هنا انا جيت تقريبا مع الصواني خاويين، ولكن واخا هكاك البنات راه كيعمروا، كيزيدوا يعمروا، كيزيدوا كيعمروا يعني الصواني اللي خاويين، داروا السيجار، داروا داكشي. المهم البنات هنا عندهم كل شيء غزال كيف ما كتشوفوا. شوفوا ما شاء الله هاد الفراقه هادي فيها جميع انواع المكسرات، ماشي جميع، فيها انواع مكسرات بلا ما نزيدوا في الهضرة. المهم البنات والله الا واحد الافتتاح واعر صراحة، وقيلا عرفتوا شنو غادي ديروا. اللي دارت شي افتتاح تعلمني، اللي دارت شي افتتاح تعرض عليا، واللي ما عرضتش عليا شافت شي افتتاح في شي بلاصة غتقولها ليا. والله الا جاني الافتتاح زوين صراحة. هنا العيالات كيكبوا اتاي. وكاين العصير، كاين اتاي. الصراحة انا ما شربتش العصير البنات، شربت اتاي. اتاي شربت هاد الكيسان ديال اتاي. انا مضروبة على اتاي، انا نشوف شي حاجة شي بلاصة تما اتاي غنستغنى على كل شيء ونشرب اتاي. وحتى هاد العصير اللي داروا زويون. المهم البنات، هذه هي الطبيصيله ديالي، فيها هاد حلوة صواري واعره، داروها بواحد الكريمة واعرة كتجي خطيرة البنات، والله العظيم الا داروها خطيره. حتى les tartes التصميم ديالها جاني زوين وعجبني بزاف. داروا على حساب اللون ديال المحل، والمشرفات على هاد الشيء حتى هما يعني اللي قدموا هاد الشيء، واللي الاستاذات ديال هادشي اللي غيبقاو يعلموا في هاد المدرسة هادي، فحتى هما لبسوا بحال اللون ديال داكشي، بحال اللون ديال المحل. المهم راكم عارفين، حاضره هنايا حلويات كراميلا، يعني ما شاء الله عليها، واحدة انسانه طيبة ومتواضعه صراحة البنات، عزيز عليها هاد البنت، متخلقه ومتفهمه. وعلى العموم كيف ما قلت لكم، واخا بزاف ديال اليوتيوبرز فيهم بزاف ديال الزيار، بصح هاد الانسانة مسكينه طيبة. المهم في هكا في التعامل، اما حنا كيف ما شفتها هكا يعني في التعامل، واحد الانسانة الطيبة الصراحة، ظريفة مسكينه ومتواضعه، ولكن راه ما حبستش من التصوير، راه تقريبا اللي تما كامل تصوروا معاها. كاينه الاستاذة سلوى ما شاء الله عليها، اللي هي ما شاء الله تبارك الرحمن، هي اللي كانت درت عندها واحد الدورة ديال كيك الافراح، على الشرح ديالها لا خدمة ديالها لا زعما ما شاء الله، ما عندي ما نقول فيها. واحد السيدة زعما رائعة البنات، ماشي كنشكر فيهم، هما اصلا كاع ما كيعرفينش واش عندي القناة ولا ما عنديش، ماشي كنشكر فيهم باش يشوفوا الفيديو ولا باش يقولوا لي راه حقه والواد، راه هما اصلا ما عارفينش واش عندي القناة، ولو عارفين واش انا عندي القناة راه انا القناة ديالي صغيرة بزاف البنات، انا القناة ديالي كاع ما كتعتبر من القنوات، ولكن واخا هكاك انا كنعتبرها من القنوات لان كتعجبني وكنحب اليوتيوب البنات. انا اليوتيوب كنحماق عليه، واخا ندخل عليه سيمانه 15 يوم الشهر، بصح ما نفوتش الشهر، ضروري نطلع لكم ونتهاود معاكم ونشارك معاكم شي حاجة هكا بحال شي حفلة، شي من هاد الشيء. ايوا يا البنات، هادشي اللي كاين. هذا الشيف نسيت الاسم ديالو، الشيف فؤاد، الشيف تلفت لي الاسم ديالو، هذا الشيف اللي دار اللي خدم هاد les tartes هادي. اما هما حتى هما راهم كيخدموا les tartes ما شاء الله عليهم، بصح هاد الشيف هو اللي خدم هاد les tartes هادي. ولكن الا عرفتوا البنات الفيسبوك ديال هاد الشيف هذا، راه عرفتوا عنده شي طارطات تماك. انا دخلت عنده دابا عاد لقيتو طاقاتو استاذه ليلى، استاذه سلوى، واعر يعني عنده شي طارطات واعرين واعرين البنات، والله الا واعرين. المهم البنات صراحة دوزنا واحد الوقيت زوين ما نكذبش عليكم. وبقات هنايا اسكت، كنت باغي نقول لكم وبقيت هنايا قدام هاد الطارطه عجبتني كنصورها. ايوا كنتم تعرفوا البنات ملي كتعجبني شي حاجة كنبقى نصور فيها. وهنا البنات جات لهم واحد الهدية، جات واحد الهدية للاستاذه سلوى ما شاء الله يا البنات تبارك الله ما شاء الله. ال bateau ديال المملحات ها هو البنات، ال bateau تبارك الله، ال bateau جاي حتى هو برجليه ويديه وجا عند جا الاستاذة سلوى هديه من عند واحد الاخت، كان الاحتفال ساله، كنا كلينا شربنا جمعنا، وعاد جات هاد السيدة يمكن جات معطلة شوية وجابت هاد ال cadeau هذا. وانما هاد الهدية البنات الاستاذة سلوى دات ليه واحد السلوفان وهزته ليها خاص، يعني هديه ليها في الحقيقة البنات، تستاهل واحد الانسانة مزيان الله يعمرها دار البنات. استاذه سلوى واحد الانسانة طيبة من اطيب خلق الله، متواضعة البنات بزاف بزاف اكثر ما كتصوروا، احسن وقيله انسانه على وجه الكره الارضية. انا عزيزه عليا بزاف الاستاذة هذه، راه ما كتعرفش لا انستغرام ديالي لا اليوتيوب ديالي لا حتى شي حاجة. هنايا داروا ليه السلوفان باش تهزو كهدية وتاخذوا معاها، بصحتها تستاهل الصراحة والله العظيم الا تستاهل. وهنا جاوها الورود يا البنات، يا البنات، يا الفتيات، يا اللي بغات تدي شي هديه، غديو الهدية كتكال ولا كتدار في الجيب ما نديوش الورد. هو سمحوا لي والله الا غير سمحوا لي على هاد الهضرة. انا الا جا شي واحد بلا ما يجيب لي الورد، يجي غير بيديه ورجليه وبسلامته كافي. ما بغيت يجيب حتى شي حاجه. الا بغى يجيب الورد، الا يجيب الورد، غير ما يجيبش، حسن يجي عندي غير هكاك ونفرح به. المهم البنات، غير كنضحك معاكم. كل واحد الذوق ديالو، كل واحد شنو كيبغي، كل واحد وكيف كيفسرها، كل واحد وكيف كيخيطها. غير كنضحك معكم البنات، ديو اللي عجبكم وكل واحد حر في التعبير ديالو، يعبر كيف ما بغى. وهنا البنات جينا هنايا للناظور، وكيف ما شفتوا جيت خارجه بحالتي ودزنا على البحر. وهنا البنات غادي نسالي معكم الفيديو.